الملطفية حكي منيح ليشوط اللبن. وانت شو صار معك بالفتوش؟ يلا يا منى. قريشة قرشكم شو صايرين لك عين؟ وكل شغلكم صاير مهيصة بمهيصة. حق على زهرية يامو. حق على زهرية؟ شايفة يامو؟ شايفة شلون عم تفتري علي؟ قال ضربني وبكى وسرقني واشتكى. هلا ما عم تخلصوا النقرة انتو التنتين؟ هلا رح تفتحوا لي محكمة؟ منا فاضيين للاخذ والعطاء. هي انا طبقت تمي وسكتت، سكتي بنتك بقى. هلا نقوا الأوحات وخرسوا بقى. أمرك يامو. الله يطعمني اسمع عم ناقرتكم مرة ثانية، لقيني ايامتكم وحدة تقول للثانية. سمعتي؟ وانت لك زهرية؟ نعم يامو. مسكينة شو آدمية، القطة بتاكل عشاكي. مو هيك يامو؟ إيه بدي ملص أدناكي تمليص، إذا سمعتك تحركشت بأختك شكلية أو بغيرها. أنا ما بتحركش بحدا ولا بحكي مع حدا، بس هي يلي بتضل. إيه يلا التهوا بشغلكم، ولبين ما عبي كيس ثاني بتكون الصواني اللي بين إيديكم خلصت. أنا يلي بتحركش فيك لك مفعوصة؟ ها شاهدين مين يلي بتحركش؟ ليه انت لسانك بقى ما بقى يفوت لحلقك؟ أنا ولا هي؟ ما بيكون اسمي زهرية إذا ما فتنت عليكي لأبوكي، إنك بتضلي بتنادي لي يا مفعوصة. ها طقي الطقي ماشي. طبخة لعيلة تأخرنا فيها كل هالقد، شو بدنا نعمل بحالنا بكرة لما بدنا نطعمي الحارة كلها؟ الحارة وبس، بكرة تفرجوا على الخلق اللي رح تدفق علينا.